لقاء الجبابرة. عمو والله الوسخ يفيد، والله يفيد. هسه هذا حمودينا يوميا يسبح، دحقوله مايع ومهدد، حتى عنده نقص فيتامينات. يعني شلون تطلع الاملاح من جسمه؟ وينك واحد يتنقع. هسه اقتنعتوا الوسخ يفيد. هسان وحمود توم، شوفوا انا اطول منه. ولا عمو والله الوسخ هيبة. يلا وليدي. والأس سؤال بدون ضحك وبدون استهزاء. يلا شنو سؤالك؟ انت ليش ما تسبح الا كل جمعه؟ انت ما سمعان يقولون ان مبلل ما يخاف من المطر. إيه. هسه انا ما مبلل، اخاف من الدوش. جواب مقنع لو مو مقنع؟ لا والله مو مقنع. هسان وسخ، انت شو تريد؟ اما حتى العضلات بارزات. اذا تلاقي في روحك. ابو الاسو سؤال وجهه من كاتلك وليش تبكي؟ انقلع، لا ابو اسو ولا ابو حذيان، من اليوم لا اعرفكم ولا تعرفوني، انتم كلكم مصلحجية، بس وقت المصلحة تعرفونا بقندرة. شاكو شبيك كرتنا حاصل فاصل، شبيك يا ول؟ باكر عندنا سفرة مدرسية، قلت لماما اعطيني 25 اروح حال حال الطلاب، كان تقول لي ما تولي، هو انت تسوى 1000 وحرام اللي يعطيني بيك 1000 لبيعك، وخلتني اتقرضم. اخ من تريد تسقط خضرة ابو الاسو، ايش عندي غيره؟ علوانو عندي 10 نوم مثلك يا ربي. تبيعيني ب1000، ادري انا زوج جواريب، كيلو حمص تبيعيني ب1000، مو حتى كنا صارت لك وما يفعل يقزر. بس ما دام انكشفتوا على حقيقتكم الى هنا وتنتهي عشرتكم المو حلوة. شو هالعشره الخائسه؟ oh my God يا boy، زين مصلحجيه يا اهل البانيو. انا يوم اعلمهم، انا يوم اعلمهم والله لا شويها واكلها. شبيك يا ول؟ والله ماما راح تجلطني. يعني البارحة جمع علي اصدقاء اقول لها ماما الله عليك 1000 تاجيب بطل بيبسي، انا منين لي؟ وشنو جان ليش نقل؟ واليوم رايحة جابت لها اسمك هاي زحلفه ب 15,000، بس قول لي شلون صادوها بملقط؟ والله لا اشربها. صدق لو قالوا النسوان نص عقل. ما يخافون لا تضيع بالماي. من اسماء السمكة ما تلبط. oh my God يا boy. الاب العراقي من يسوي نفسه بكل شيء يفتهم وعنده خبرة. تعالوا بابا، كل اصدقائي يتنمرون على حلقي، اريدك هسه تاخذني للطبيب وتسوي لي تقويم. وليدي اذا اخذك للطبيب بالقليل اذب عليك 3 ملايين، وانت ما تسوالك ربع مشقق. انا ابوك بزمانه كان معاون مع الطبيب وعنده خبره بمجال الطب. البارحة الهويشه من تمرضت من عالجها؟ مو اني. انسدح هنا وخليني اشتغل براحتي. حمودي جيب لي العدة. بابا هاي شو سيم؟ تسكت لا اشلي عنك بالبلايش، يعني الدكتور شو يحط لك زنون الست؟ الزم اسمك وانشاب، خليني اشتغل على مزاجي. افتح حلقك عض علي. حمودي جيب لي مسمار على مود ادقه بين سنونك واضرب عليه السيم. وليه كملنا ما ضل شيء. طبعا تمت العملية بنجاح وباقل التكاليف، لا دكتور ولا دوخه راس، سيم ومسمار والحق ربعك. وها توفرت عندنا ابتسامة الهوليود. تعالوا ليه خلينا نشوف الفرق. هي بالسبع مال الزنطة. طبعا كان بس سنون عوج، هسه حتى خشمه عوجت. ابتسم ما شاء الله ربش خزيه. اذا عجبكم الفيديو like و explore حتى نستمر. اذا صعد هذا المقطع الجاي اشق لكم حلقة وادوس على راسه. شنو هالدكتور المبدع؟ oh my God يا boys. اسوي لك قماشة ابتسم. الله عناد الذهب. الله حيو ابو العسو، هاي ايش عندك هنا؟ والله جيت اليوم ادلل اهلنا. شنو؟ رايح حفاره وجاي. يا معود. والله تدري هن يشتغلون وغسل مواعين. اريد اثقل شو نزل لي اياه؟ شو انزل لك اثقل شيء؟ شنو هو؟ كرسي جابر شي نزل. كرسي جابر؟ احنا نبيع ذهب يا ولد. عادي نزل. عندك فلوس؟ الحمد لله. وين؟ يا يمان اقعد. اثقل شيء؟ اثقل شيء. حق ايش قد تسولف لي انت؟ شدتين 3 شدات. طلع وانا كلامك. كم قطعتي؟ 2. المن؟ لامي. والله عمي تستاهل الحجيه، تدلل. هذني هاي قطعتين، هذني قطعتين. فلوسك وين؟ طلعن، طلعت لك ذهب، طلع فلوس. هاي شنو هاي؟ ما تشهد. هاي شنو هاي؟ الله عطرك، انت كنت تشحذ؟ همين لامهن. الله عليك، صار لي ساعة واقف بال traffic light وراسي طيب. ولميتي هذن بساعة؟ اي والله. يا يمه، راح اشتغل وياك، خوش شغله هاي تبين يا ولد، بساعة لامي هذن كلهن. اسرع، شغل متعب. وخذن وديهن هن ذن لهلك، قول لهم هذن مال رمضان. عوف الذهب، عوف الذهب، ما يفيدك، ما يفيدك، عوف عمي شنو الذهب. الاسعار المرعبة؟ oh my God يا boy. نور، انت ليش زعلانة؟ نجيبوا البدلة العيد. سودة على زعلانة لين ما يجيبوا لها بدلة للعيد. والله يا لولو كلنا ربع، شي هاي الوالد تخلف والذب وما تحير لا بملابس ولا بصخام. ما تشوفيني انا مبهذل عبالك ابيع فوفون. والله ما جابوني ملابس تدبش عليهم، وحتى من البطاقة التموينية اطلع اخذ بطل الزيت وكيل الشكر وهج وخلص. شنو الاهل خاوسين؟ oh my God يا boy. لاعبين يا كيف لاعبين. والله يا لولو هجموا من الحديقة وانت ما ادري شو ماته، ما ادري حدازك علي. يومية تجين وهاش لاعبين بالحديقة، ايش لاعبين؟ يعني شايفة الحديقة بهذا منظرها اكثر من عندي. يا يابا ما عفيت عندي ناس مش بالكرك. شنو هالشماتة الاهل طولها؟ oh my God يا boy. يلا اشتغل اشتغل، مو بالساعة. دق الكرك، ايه عافية، باكر اخذك وين الخضرة. يبوي ليلة الصقعة والعطرة مسوية مصقوع البين، من الله ينكبك ان شاء الله. عف عني لا صنطك بالكرك اطير قبعة راسك. بس قول لها شو مسوي مالك الشمرة؟ ارد اشيلها وخلاص، مو ماما كلوحتنا 24 ساعة شالة من جنة وتبحبش بهالحديقة. الظهور بالحديقة، العصر بهالحديقة، يعني البارحة ظلت ملتهية بهالحديقة القشرة ونست ما سوت لنا فطور. ماكو هيك مرية مهتمة بالحديقة أكثر من جهالها. يوم تعالوا نف اللاين، يوم تعالوا نقلم الورد، يوم تعالوا جيبوا لها علاج. ماما اخذها نوم لك اياها بالخدة، خاف يصير بيها بصفار. كذا عم مو هيك مكرهتنا بهالحديقة. احسن شيء اشيلها واسويها تبليغ على مود اريح بالي. فيها الحديقة طيحت حظنا. oh my God. السحور، قوم على سحور. يا ليلة الصقعة والعطرة، هذا مو ابو الاسيا وانت ما تنمم وذاك اليوم مرمشوك. علي شنمي جايب الشلة القذرة واللي يندق بي، هاي الله كتبها علي، هذا باب رزقي والما يعجبه يشيل. اصلا المنطقة اجوا علي واعتذروا من عندي، وحتى بنطلون خيطوه وقالوا له انت مخول، فليحكوا وياي اشقه وصلتين. انا ابو الاسس السبع ما اخاف. هذا اللي تبكي اذا هاي تطلع بس على جديد راسه. لا يروح يشكونه وابتلي. شنو هالمنطقة تقتل؟ oh my God يا boys فكوني. style بعض الشباب هاي الفترة، جماعة 110 تعالوا. هلو حبايب، شنو رايكم بال style الجديد؟ شنو هاي يا ولد؟ تخبل بنفسك، لابس كيلوت مال بنات. انت شو معرفك؟ هاي الموضة الجديدة، البيجامة 110. وين البيجامة مطعجة؟ ادري هسه تكويها توديها على التنكشي يعدل لك اياها على البارد. انا مقصد يعني خلصنا من 90 الطافر، رجعت لنا 110. بس هاي الموضة راح تفيدنا على مود تمشي وتكنس بالشارع. يعني معقولة تصرفون فلوس وتشترون هيش ملابس؟ حرام، ما البس انه يحسبون لي راتب. شايفين هذا موجودين عبالك زوج رانب. انت شو معرفك؟ هاي البنسياقة. هسه اذا اسوقك بدفره واطشر اسنانك بحلقك احد يقول لي ليش؟ عمي من جابتني طب الشحن طالع عبالك فزاعه. انا شو علي، قهية الموضة هيك. اول مرة اشوف موضة وسخة. ولا عمي مخليتنا مضحكة لأمة محمد، شنو هال style الخائس؟ oh my God، زلمت حربكه طالب المحافظات بالوسخ. اظل شامخ ما انزل راسي. من الطب على برامج التواصل بهاي الفترة تكره نفسك، تعالوا خلينا نشوف. ابوظة، كنافة، سحلب، ايس كريم، ايس كريم، ايس كريم، ايس كريم. اخيرا خلصت من الترند الاول، راح اروح على الترند الثاني. صداع، جتني دوخة، صداع، جتني دوخة. هم انت بي صداع، ايش بيكم تخبلتوا؟ ايش بيك جاي شارك بالترند؟ وانتم ما عم تمشوا عمل بس تسوون ترندات، ايش قد طبت ترندات؟ مرة شفت ترند بهيبة للرجال او للنساء، تعرفون ليش؟ يريدونك. تهين نفسك بنفسك، يوم تعوصون، يوم تخبلون بنفسكم، هاي مو اهانة لنفسك؟ يا اخي الله انطاكم عقل على مود تميزون الصح من الغلط. واقف لي قدام الكاميرا وصداع وصداع، بيك صداع اخذ حبايه وانشد، طايرين ورا الترندات وسوالف الجهال. عمي ترى انتم زلم وعيب عليكم هاي السوالف. شنو هاي الترند الخاوس؟ oh my God، صداع انقسل. صقوع الدين لا يلوق لك الوسخ، لا يلوق لك النظافه، وين وديك؟ شو افتح رجليك؟ قولي هيك. هكذا يتحول الانسان الى بلايس. حسن لابس لك بردة. زين شنو هذا موتينك؟ عباك بزون والده. لابس لي بيجامه فوفون. شو وقت يجوب الطنطوره تابيعك وخلاص. زين اطلع، انت تدري شو راد لك؟ ماطور ايراني وبرج مال طيور وهاي كاسكيت العدله تصير واحد وسخ واذبك بسوق الغزل عبالك ديك هراتي وين اكو انسان بالسرقبه انا مقسم. ابو الاسو وين طلعت تونست بالعيد؟ والله اقوى طلع عندي سقيت الحديقة في جلبصت. والله ما حد متونس بالعيد غير البنات، كل شوية طالعه واحدة حاطه ايدها بالجدار وتصور في بيت عمي عزيمة، في بيت خالي عزيمة. علق لك عمك وقال لك شو وقت عزمناك، شنو شعورك؟ يعني بدل ما تصورين لمي جهالك مهجموا بيوت العالم، تصورين بالجدار ادري ما شايفين تمن، عود كل شوية في بيت عمي عزيمة، اشو احنا ما حد يقبل يعزمنا، ادري بينا قمر، بينا جرب، انعض، مسابقة ظافرها حمر وتصور بالجدريه، ما نعرف صابعها من الباميه. شنو العزيمة الخائسه؟ oh my God، ابو الاسو سوق الحديقة. ابو الاسو بطلنا العش وجزنا، صرنا كبار وعجزنا. اوقع لك جو اسمي مجنون بحبك رسمي. تشري انا الابهر توزع الدم بجسمي. ابو الاسو حبيب القلب. الشاهي ما يهيض، شنو اغسل الصابون رقي؟ يا ليلة الصقعة والعثرة جاي تسوي الاول؟ والله بدي اغسل هالمواعين القشر واسد حلوقين وخلاص. يعيبن بينا 24 ساعة القامة والقعدة. احنا تعبانات ونغسل مواعين ويجيكم الفطور على الجاهز، هسه تغسل المواعين على عيني وعلى راسي. بس هالزلم هم حلوق حلوقهم، يعني صايمين ويشتغلون عمالة بهالحر. تطلع انت تشتغل عمالة وهم يغسلون مواعين. خابصاتنا بهالمواعين، اذا انت ما تغسلين من يغسلهن الجيران؟ حكت الفطور وقالت الفطور، ادري شو مسوي لنا مفطح، هو اقوى اكله عندشن تمن احمر وشوربه. شنو هالمواعين؟